مالك؟ في مضايق؟ حاجات كتير، بس اكتر حاجة اني اشوفك بالشكل ده. النهارده فيك حاجة مش طبيعية. قولي اعمل لك ايه عشان اريحك؟ تعملي لي ايه؟ تاكليني عشان انا جعان قوي. احيت اما نطلبوا الاكل. احينا جعانك انت؟ جعان كل حته فيك، كل حته فيكي نفسي فيها يا ستر. انا حاجز المطعم ده كله علشانك. انت مش حاسه اللي جوايا ولا ايه؟ انا عايزك. يبقى نتجوز. ما ينفعش. انت عارفه كويس ان انا راجل متجوز وعندي ولد. عارفه تبقى مراتي مين وانا ابقى مين ولا ايه؟ ما هو الراجل اللي حق انه يتجوز مره واتنين وتلاته اربعه. وبعدين يعني لو خايف على بيتك ومراتك وابنك انا موافقه نتجوز في السر. ولا حتى عرفي؟ بعدين ايه الجو البلدي ده؟ سر وعرفي. بعدين احنا خدنا ايه من المتجوزين؟ ما انا هو قدامك متجوز وتعيس تعاست السنين لغايه لما قلبي دق معاك. في فرق كبير قوي ما بين الجواز والحب. الحب الحب حريه. الحريه دي احنا محتاجينها. خليكي معايا يا ذكرى، خليكي حبيبتي، وانا هجيب لك شقه وعربيه وكل اللي بتحلمي بيه. وجودك في حضن اكرم البدري ده مش شيء قليل، ده شيء كل واحده في بلدك تتمنى. خليكي معايا وبتاعتك سلام. يعني هو انت كنت عايزني قبل العشوة في مكان زي ده؟ اكيد لا. انا عايزك انت، كل اللي انت عايزاه هحققهولك صدقيني. كتر خيرك يا اكرم بيه، عن اذنك.